السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصوركم هذا الفيديو من مدينة مرتيل، بالضبط من الشاطئ ديال مرتيل. كما كتشوفوا هذا هو الجبل ديال المضيق، ديال مدينة المضيق، هو هذا كيبان الصورة جبل مدينة المضيق. هذا اللي هنايا العرق ديالو كابو نيكرو، الشاطئ ديال كابو نيكرو. هنايا الشاطئ ديال مرتيل. بالنسبة للبحر كتشوفو البحر صافي، بالنسبة للجو كاين حرارة، الله يرحمنا بالشتاء. كما قلت لكم هذا الشاطئ، هذا جبل كابو ديال المضيق، هذه هنا كابو نيكرو اللي كتبان هنا في الصورة، كابو نيكرو. هنايا مرتيل. هنا شاطئ ديال مرتيل. بالنسبة للبحر صافي اليوم، الجو هادئ. بالنسبة للحرارة كاين شوية الحرارة هذا النهار هذا، ربي الله يرحمنا، ربي الله يرحمنا في الشتاء. كما كتشوفوا هذا وقت ديال الفصل ديال الحرث، الفصل ديال الحرث ديال الزيتون، الفلاحة. الشتاء مازال ما راحتش، ربي الله يرحمنا. هنا الجهة هذه ديال الصيد بالصنارة، الدراري اللي الصيد ديال الصنارة كيجيو لهنا، كاين شوية الخضر هنا في الصنارة. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش المتابعة ديال الصفحة. بارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء باش تدعمونا. حتى لهنا خليكم، شكرا على المتابعة، إلى.